مرحبا وكيف الحال؟ إذا كان 60% من وزنك هو مي، ف16% من وزنك بروتين. الأشخاص لما بيمشوا بالحميات وبيحاولوا ينزلوا الوزن أو مرات لما يحافظوا عليه، بكون الأخطاء اللي بيرتكبوها في كميات البروتين يا إما زيادة أو نزولا بتأدي سلبا في صحتهم. عشان هيك رح نحكي قديش كميات البروتين اللي تاخدها في اليوم، نحكي إيش هو البروتين، مصادره، ونحكي في كل ما يتعلق في البروتين. انت اكيد عمالك بتحضر صحة بلس مع سمارة، وراجعين بعد الفاصل. تناول البروتينات اشي اساسي لازم تعمله خلال نمط حياتك اليومي، وذلك حتى تعوض النقص اللي بصير والهدر اللي بصير كل يوم في جسمك. البروتينات ما بتدخل في وظيفة أو وظيفتين، فهي بتدخل في وظائف لا تعد ولا تحصى، فمن بناء العضلات والعظام إلى نقل حتى الأكسجين اللي بتتنفسه إلى الجسم من خلال الهيموغلوبين الموجود في الدم، موجودة في هرموناتك وبتصنع أنزيماتك. الجسمك تقريبا في 16% من وزنه عبارة عن بروتين، وهذا البروتين يستخدم في بناء هاي العضلات والعظام اللي هي بنفسها بيقوم الجسم بتكسيرها وتحطيمها. وهي حكمة من رب العباد، فبدون هاي الخاصية ما بيستطيع العظم الصلب هذا انه يتجبر بعد ما ينكسر. فبتدخل البروتينات في صناعة كل إشي في جسمك، هرموناتك، انزيماتك، البروتينات المسؤولة عن أجسام المضادة فهو جهاز المناعة، بيستخدم في بناء العضلات، العظام، الأنسجة، الروابط، الأعضاء، الجلد، الأظافر، الشعر. كل إشي في جسمك معمول من بروتين. وحتى يستطيع البروتين بناء كل هاي التعقيدات في جسمك بيحتاج تقريبا ل 300 ألف نوع من البروتين. وإذا حبينا نسمي البروتين بأنه كلمة، فاللي بده يعمل الكلمة هذه هي حروف. وإذا بدنا نعرف الحروف هي الأحماض الأمينية. بتكون كل بروتين من سلسلة من الأحماض الأمينية، بقوم الجسم بترتيبها حتى يكون مختلف أنواع البروتينات. ال 400 أو ال 300 ألف بروتين بصنعوا تقريبا 20 حمض أميني. في جسمك في فقط 20 حمض أميني، 9 منهم ما بتقدر إلا إنك تاكلهم، و11 بتصنعهم. فإذا كانت البروتينات هي الكلمات، فالأحماض الأمينية هي الحروف. وإذا كانت أعضائك هي الكتب، فأنت المكتبة. اليوم بدنا نحكي عن كل ما يتعلق في البروتينات، فأكيد في بداية حلقتنا لليووم لا تنسى تعمل لايك وتعمل اشتراك للقناة وتكبس على الجرس، وخلينا نبلش بالتفاصيل. بس أكيد جيب فنجان القهوة وخلينا نبلش. يطلق على البروتينات في العادة ماكرو نيوترينز، وماكرو تعني كبير. فلما بنحكي مغذيات كبيرة أو ماكرو نيوترينز، هي مغذيات إحنا بحاجة لاستهلاكها بكثرة، وعادة بتكون هذا الاستهلاك بالجرامات. بينما المايكرو نيوترينز أو المغذيات المجهرية هي مغذيات بنستهلكها بكميات متواضعة وقليلة زي المعادن والفيتامينات، وعادة ناخذها يا بالمليغرام يا بالمايكروغرام، فهي مجهرية. الفرق بين المغذيات المايكرو والماكرو إن المغذيات زي البروتين والدهون والنشويات اللي هي ماكرو نيوترينز بتنتج طاقة يستطيع الإنسان أو جسم الإنسان استغلالهم لصناعة أجزاء ال ATP، وهذا على عكس الفيتامينات والمعادن التي تستخدم في عملية الحرق لهذه المغذيات أو الماكرو نيوترينز. معلومة على الهامش: الأحماض الأمينية عددهم 20، وهم بشكلوا كل البروتينات الموجودة في الجسم. هذه الأحماض بنقدر نقسمها لقسمين: القسم الأول أحماض أمينية أساسية، والقسم الثاني أحماض أمينية غير أساسية. الأحماض الأمينية الأساسية هي الأحماض الأمينية اللي إذا أنت ما تناولتها رح يصير في عندك نقص حاد منها، لأنه جسمك ما بيستطيع يصنعها. عشان هيك ضروري تاخذها من مصادرها اللي موجودة في الحيوانات وبعض النباتات. المصادر أو الأحماض الأمينية غير الأساسية هي أحماض أمينية جسمك بصنعها بسهولة من خلال تحويل الأحماض الأمينية الأساسية اللي بتاكلها لغير أساسية، أو
من خلال تصنيعها من المصادر والمواد الخام الموجودة في جسمك، سواء كربون، أكسجين والنيتروجين. الأشخاص لازم تاخذوا بشكل عام كل يوم مصادر غنية بالبروتينات تحتوي على كامل الأطياف. والأشخاص اللي بيستخدموا الحميات النباتية ضروري يكونوا حريصين على التنويع في مصادر النباتات بحيث يشملوا كل أنواع الأحماض الأمينية الأساسية، لأنهم أكثر عرضة لنقص البروتين. تعد البروتينات أهم الماكرو نيوترينز أو المغذيات الكبيرة اللي بتستهلكها والمهمة لجسم الإنسان. فرغم قدرة الإنسان وقدرة الجسم على تكسير هاي البروتينات وتحويلها إلى جلوكوز يستخدم في تصنيع ال ATP كمصدر للطاقة، إلا أنه بيآثر على الاحتفاظ فيها للوظائف الحيوية الأساسية، وبيستخدم الكربوهيدرات والدهون. وما بيستطيع الجسم يمد إيده على البروتينات إلا في حالات الإجهادات العنيفة، مثل الرياضة السريعة جدا عند نقص الكربوهيدرات والدهون، وعند المشاكل والصدمات اللي وقتها بيرتفع هرمون الكورتيزون وبيؤدي إلى هذه المشاكل. عادة الالتزام بالحميات قليلة السعرات واللي بقوموا فيها كثير السيدات، واللي بنتج عنها تقليل كميات الأكل ومن ضمن البروتينات، إلى عمل مشكلة في كمية البروتينات اللي بتدخل لجسم السيدة أو الرجل اللي بيعمل الحمية، وبنتج عن ذلك فقدان للشعر وتساقطه، وهو أهم أسباب تساقط الشعر. وممكن يكون نقص البروتينات من أكثر من سبب، مش بس من تقليل كمية البروتينات. فتقليل كمية البروتينات هو أحد الأسباب، لكن ممكن يكون السبب الثاني هو إنك أنت يكون الهضم عندك كتير سيء. فإذا كان الجهاز الهضمي عندك بيعاني وعندك نفخة وغازات ودائما إمساك بالإضافة لارتداد مريئي، فغالبا عندك مشكلة في أحماض المعدة وما عندك قدرة على تفكيك البروتينات للأحرف الصغيرة اللي هي الأحماض الأمينية. الشغلة الثانية، إذا كنت أنت عمالك بتختار اختيارات خاطئة وسيئة لمصادر بروتيناتك، فأنت برضه ما عم تاخد الطيف الواسع من الأحماض الأمينية. وبنقدر نلخص وظائف البروتينات بثمان وظائف أساسية. هذه الوظائف بتبلش بتوفير المواد الخام لبناء الأجزاء المتعلقة بالحركة، فهي لها دور أساسي ورئيسي في بناء العظام والعضلات. الدور الثاني، هي بتقوم وظيفة أساسية كمركب أساسي في الأنزيمات والهرمونات. الأنزيمات زي الأنزيمات الهاضمة على سبيل المثال، والهرمونات زي الأنسولين وهرمون الغدة الدرقية الثايروكسين. وظيفتها في بناء البروتينات الموجودة داخل الأجسام المضادة وخلايا الدم البيضاء، فهي دورها دور أساسي في جهاز المناعة. الشغلة الرابعة إنه هي عم تعمل عملية نقل للمغذيات اللي بتدخل على كل أعضاء جسمك، فابتداء من الأكسجين اللي بيستخدم الهيموغلوبين الموجود في خلايا الدم الحمراء كوسادة للانتقال خلال الدم. الشغلة الثانية، بيقدر ينقل الدهون من خلال البروتينات اللايبوبروتين، وهدول اللي احنا بنفحصهم في فحوص المختبر لما نفحص فحص الكوليسترول. إضافة لذلك هو بيعمل على الحفاظ على التوازن بين الأملاح والسوائل داخل الجسم. فنقص البروتينات عادة ما بيرتفق معاه احتباس مفرط في السوائل، يعني أديمة. أما النقطة السادسة، فهو ضروري لعملية التوازن بين الأحماض والقواعد داخل الدورة الدموية، وأكيد بحافظ على هاي الدورة الدموية من النزيف، لأنه بيعمل على تجلط الدم في أثناء الإصابة والجروح. أخيرا هو يستخدم في حالات الطوارئ لإنتاج الطاقة، وهذا لما ما يكون في كمية كافية من المغذيات إن كان نشويات أو كربوهيدرات ودهون في الدم أثناء الرياضة أو في حالات المآزق والمصائب والستريس والإجهادات. معلومة على الهامش: تعد الإجهادات المختلفة والستريسز اللي بمر فيها الإنسان في حياته اليومية من أهم أسباب إفراز هرمون الكورتيزول. هذا الهرمون اللي يتم إفرازه من الغدتين الكظريتين، وظيفته الأساسية بعد تقليل الالتهابات هو توفير مصدر سريع جدا للسكر من خلال عملية بيطلقوا عليها اسم جلايكو نيوجينيسيس، تصنيع سكر جديد. هذا السكر ما بيجي من الفراغ، وإنما بيتم من خلال تحطيم العضلات إلى البروتينات، والبروتينات إلى الأحماض الأمينية، الإشي اللي بالآخر بتحوله لجلوكوز. هذا الجلوكوز بيرفع السكر في الدم، عشان هيك بيقترن العصبية والشجار بارتفاع مفرط في سكر الدم. المشكلة إذا ما كنت بتعمل التمارين الرياضية أو كان الارتفاع لسبب الإجهاد
في عملك وانت جالس في مكتبك، فمعناته رح يزيد هذا السكر ويؤدي الانسولين الى تحويله لدهون. وفي هاي الحالة الدهون تتراكم في المناطق الغير محمية في جسمك وهي منطقة البطن. فلما شخص ثاني يوم يعصبك ويزعلك، اعرف انه بدك تزعل منه لثلاث اسباب. السبب الاول سمن لك بدنك ونزع لك نهارك، السبب الثاني رفع لك السكر في دمك، السبب الثالث زاد لك وزنك في منطقة بطنك وكرشك. وهلأ بدنا نحكي عن الموضوع الأهم في حلقتنا لليوم، وهي قديش هي كميات البروتينات اللي لازم الشخص العادي يستهلكها. فاستهلاكك واستخدامك للبروتينات لازم يكون أكثر من حاجتك، حتى جسمك ما يكون عنده نقص من البروتينات. هلا البروتينات وحاجتك إلها بيعتمد على مجموعة كبيرة من العناصر أو العوامل، أولها وزنك، وثانيها حجم العضلات عندك، وبالإضافة للأشياء اللي بدنا نذكرها الآن. فالأشخاص اللي بتناولوا النشويات عادة بيحتاجوا كميات بروتينات أقل شوي، لأنه الجسم ما بيستخدم البروتينات لإنتاج السكر، لأنه هو دائما بياكل سكر، بس ما بتأثر كتير فهو بده ياخذ بروتينات. الشغلة الثانية إنه الأشخاص اللي بيمارسوا الرياضة تقريبا بدهم يزيدوا استهلاكهم للبروتينات بحدود 20%. فهم هدموا هاي العضلات أثناء التمرين الرياضي، بالإضافة إنه استخدموا جزء من العضلات أو البروتينات لإنتاج السكر أثناء الحاجة في عملية الجلايكونيوجينيسيس. الشغلة الثالثة الأشخاص اللي بيعانوا من مشاكل في الأمعاء وعملية الهضم. في الأشخاص اللي بيعانوا من نفخة وغازات وارتداد مريئي، فعندهم حمض المعدة أكيد تعبان، وعشان هيك في عندهم مشاكل أساساً، واللي بينتج عنه انه حيصير امتصاص البروتين ضعيف جدا، فبالتالي بده يزيد كمية البروتين حتى يعوض هذه المشاكل. بالإضافة الأشخاص اللي عاملين تكميم أو تحويل مسار أو قص معدة، هدول برضه لازم ياخذوا بروتينات أعلى، لأنه بكل بساطة هم فقدوا الجزء المهم اللي بيصنع الحمض والمسؤول عن تحطيم البروتينات. الأشخاص اللي عندهم سيليك ديزيز عندهم مشاكل في الامتصاص أساسا، فما حيمتصوا البروتين كما يجب. أما النقطة الرابعة فهي نوعية البروتين. فكل ما تحسنت نوعية البروتين بتاخذها أنت بحاجة لكميات بروتينات أقل. فاللي بياخذوا اللحوم ومنتجات اللحوم بياخذوا بروتينات ذات كواليتي أعلى، لأنه بتحتوي على البروتينات الكاملة، يعني كل أصناف الأحماض الأمينية، غير الأشخاص اللي بياخذوا بروتينات رديئة بيعتمدوا بشكل أساسي على حميات نباتية. فاللي بيعتمدوا على البقول أو الحبوب كمصدر بروتينات صعب جدا يحصلوا حاجتهم البروتين، فلازم ياخذوا كمية بروتين أعلى. أما النقطة الخامسة فهي أكيد السيدات الحوامل اللي بيحتاجوا لكميات بروتينات أكثر من المعتاد، فهم بحاجة ل 15 جرام من البروتين يوميا زيادة عن المعتاد. هذا كله بسيط لأنه هم بيزيد عندهم كمية الدم، بتضخم عندهم عضلة القلب، بتضخم الكبد، بيزداد حجم الرحم، بيزداد حجم الجلد، إضافة لوزن المولود اللي عماله بيزيد داخل الرحم نفسه اللي بده يكبر. الشغلة الثانية اللي هي النقطة السادسة، الأشخاص اللي بيعانوا من مصائب ومشاكل صحية عنيفة أو نفسية عنيفة، هدول الأشخاص في ستريس عالي فجسمهم بينتج كورتيزون عالي، وكذلك الأشخاص اللي بياخذوا كورتيزون عماله بتحول عضلاتهم إلى سكر، فلازم ياخذوا كميات بروتين أعلى حتى يعوضوا هذا النقص. النقطة الأخيرة وهي الأهم، لازم يكون كمية البروتينات اللي بتستهلكها بناء على وزنك وكتلة الجسم عندك. معلومة على الهامش، يطلق مصطلح complementary بروتين أي البروتينات التكاملية على عملية دمج أكثر من نوع من الأطعمة. كل من هذه الأنواع عنده نقص في نوع معين من الأحماض الأمينية الأساسية، وبنستفيد من هذا الدمج بأنه بنخلي الطعام اللي بناخده فيه كومبليت بروتين أو بروتين كامل بيحتوي على كل العناصر الأساسية من حيث نوع الأحماض الأمينية. على سبيل المثال البقول مثل العدس والفاصوليا عندها نقص في الحمض الأميني الميثيونين والتريبتوفان، بينما هناك نقص في الأحماض الأمينية في الحبوب زي الرز والقمح في اللايوسين والآيزوليوسين. عند دمج الرز مع العدس بنحصل على كل الأحماض الأمينية الناقصة من هون والناقصة من الطرف الثاني كمان، وبالأخير بيحصل عنا مجدرة. صحتين وعافية. طب كيف بدي أنا أحسب كمية البروتينات اللي بدي أخذها في اليوم؟ فخلينا نحكي ونجاوب على هذا السؤال بالورقة والقلم. هلا إذا بدنا نحسب كمية البروتينات بدنا نمشي حسب توصيات DRI Dietary Recommended Intake، واللي بتوصيك إنك ما تاخذ أقل من 0.8 جرام من البروتين لكل كيلو جرام من وزنك. فهي بتعتمد بشكل أساسي في طريقة الحساب على وزن الجسم
ككل، وبتاخد بعين الاعتبار انه انت ممكن يكون عندك سوء في الهضم، او يكون عندك نوعية البروتين اللي بتاخدها مشكلة بين البروتينات الجيدة والبروتينات السيئة. فلما بتاخد البوينت 8 بتكون انت ماخذ طبعا احتياط بحدود الضعف. فالبوينت 8 جرام لما بنضربها في 100 جرام 100 كيلو جرام من وزن الشخص بنحصل تقريبا 80 جرام من البروتينات لازم تاخذها بيومك. لازم تكون بروتيناتك مش أقل من 10% من سعراتك، وما لازم تزيد عن 1.7 جرام لكل كيلو جرام من وزنك، أي برضو كمان ما تتجاوز عن 35% من كامل سعراتك اللي بتاخذها باليوم. وبهيك بتكون البروتينات اللي بتاخذها في يومك تقريبا بين البوينت 8 جرام لكل كيلو جرام إلى 1.7 كيلو جرام لكل كيلو جرام من وزنك، وما لازم تقل عن 10% وما تزيد عن 35% من كمية السعرات اللي بتستهلكها يوميا. هلا احنا في الحميات الكيتونية احنا بناخذ تقريبا بين ال 20 و 25% من سعراتنا بروتينات، اي احنا بنقع في دائرة البروتينات المعتدلة. فالحمية الكيتونية ذات بروتين معتدل، وهي من أفضل أنواع البروتينات اللي ممكن يستهلكها الإنسان، مصادر اللحوم والبيض والأجبان. وكيف بنحسب إحنا كمية البروتين في الأكل؟ بكل بساطة وبدون لخبطة وتعقيد. البيضة الواحدة بتحتوي على 7 جرامات من البروتين، علبة التونة بتحتوي على 20 جرام من البروتين، صدر الدجاج على 35، بينما الفخذة على 25، ال100 جرام من اللحم بيحتوي على 20، والأجبان 30 جرام بتحتوي على 7 جرامات تقريبا من البروتين. معلومة على الهامش: تعتبر اللحوم الحمراء والبيض والسمك بالإضافة للدواجن أفضل مصادر اللحوم على الإطلاق، فهي تحتوي على كافة أنواع الأحماض الأمينية الأساسية منها وغير الأساسية. عشان هيك يطلق عليها اسم البروتينات الكاملة، أي ما فيها نقص في الأحماض الأمينية، فمن خلال تناولك إلها بتضمن عدم وجود أي نقص عندك لا سمح الله. أما مصادر البروتينات فأهم مصادر البروتينات وأفضلها على الإطلاق هو البيض، بعدين في عنا أكيد اللحوم الحمراء سواء كانت لحوم أبقار أو أغنام، بالإضافة للحوم الإبل، بنضيف على ذلك لحوم الأسماك ولحوم الدواجن. بعد ذلك في عنا المكسرات، الأجبان والألبان، وحتى البقوليات مصدر غني في البروتينات. وأخيرا في عنا الحبوب والقمح فيها بروتينات لكن نوعيتها أقل كفاءة من بقية البروتينات، وكمية السكر اللي فيها بتفقدها ميزة أنه فيها بروتينات، لأنه ممكن تسبب إذا عندك مقاومة أنسولين سكري ترفع لك قراءات السكر عندك في الدم. وبالنهاية شو بصير بصحتك وعافيتك إذا نقص عندك البروتين وتعرضت لفقدان البروتين لفترة زمنية طويلة؟ أول إشي بتلاحظه إنه بصير عندك نقص في استهلاكك للبروتين، وبالتالي نقص في استهلاكك للحمض الأميني الثايروسين، والمسؤول عن تصنيع الهرمون الثايروكسين، هرمون الغدة الدرقية وهو هرمون الحرق. هتلاحظ إنه الحرق عندك بقل، معناته الوزن بيزيد، وإذا عم بتحاول تنزل وزنك بثبت الوزن. الشغلة الثانية، الجسم ببطل يركز على الأشياء الكمالية، فبالنسبة لجسمك الشعر هو كماليات والأظافر كذلك، فبالتالي حتلاحظي تساقط في شعرك وتكسر في الأظافر. الشغلة الثالثة، بصير في عنده فقدان في الدم القدرة على السيطرة على احتباس السوائل وعلى السوائل والأملاح في الجسم، فبروتين الألبومين هو المسؤول عن سحب السوائل من الأنسجة، وبالتالي بصير عند الشخص احتباس سوائل وأديمة. الشغلة الرابعة، لأنه البروتين مسؤول عن صناعة الهرمونات الجنسية، فبصير في ضعف جنسي وفقدان الرغبة الجنسية. أما النقطة الخامسة، موضوع المناعة، فما إنه البروتين مسؤول عن إنتاج كريات الدم البيضاء بالإضافة للأجسام المضادة، فبصير مناعتك صعبة وبتصير تمرض كثير. بالنهاية الإشي بصير إنه نقص البروتين بيأثر على إعادة نمو وتجدد خلايا الأمعاء، فبصير الاستفادة من المغذيات اللي أنت بتاخدها، واحد منها البروتين، صعب جدا لصعوبة امتصاص المغذيات اللي عمالك بتاكلها، فبتصير تداعى وظائف الجهاز الهضمي. أما النقطة الأخيرة، بصير في تداعي في وظائف الكلى ووظائف الدماغ. اللهم يرحمنا برحمته ويبعد عنا المرض والتعب والسقم. وديروا بالكم على حالكم لما بتعملي حمية أو تعمل حمية، دير بالك على كميات البروتين، فضروري يكون البروتينات مناسبة لاحتياجاتك.
وبنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفتوا المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. ولا تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تيجيك أول بأول الإشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وبتقدر تنضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت، وبتقدر تتابعنا على الانستغرام والسناب شات. بشوفكم إن شاء الله بأمان الله. مع السلامة. باي.